أنت كما غفرت كما نصرت كما عزلت كما بذلت كما خلقت كما علقت كما عرضت بما عرضت فيما عرضت بما كان له إلى يوم القيامة بارك على محمد وعلى محمد جمال محمد جمال جمال محمد نور أنوار محمد المهاجر وأنصار محمد أسوار محمد انتظار محمد انتظار محمد انتظار محمد عزم محمد المجد النبي بسم الرسول رسول اسم محمد عزم بدر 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 عصر جدر بدر بدر محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد جمال محمد الكمال محمد الانتقال محمد ارتحال محمد الاجمال محمد الاجمال محمد إلة محمد إلة محمد غلة محمد حلة محمد إلة محمد خلة تملة نزلة جدرة أدوار محمد عزالة فتانة مطانة زيانة ولاية رسالة محمد أمانة محمد عزة محمد ومرضى محمد أمة محمد وتشرع أمة محمد الله أكبر محمد نبي محمد أمان محمد آذان محمد إعلان محمد فرقان محمد بين محمد من بين محمد من بين محمد على محمد شرقين محمد فرقين محمد بعدين محمد عدل محمد ونزل محمد وأكبر محمد إزامة بلالة بلالة محراسة مطانة مطانة محمد صحبة وخلوة خلوة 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 رسالة محمد إبقى إجاهة محمد آمات محمد عبادات محمد رياضات محمد ولايات محمد أمانات محمد أدامات محمد نظام محمد إعلام محمد انتقام محمد إكرام محمد انتظام محمد إذن محمد أصل نزل أصل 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 خير محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وبارك وسلم ثم صل عليه اللهم صل على محمد المقارب محمد الحقر محمد الفكر محمد الذكر محمد القدر محمد الحج فجر فجر حج محمد العزم عزم فجر محمد رسم رسم قسم محمد عظيم محمد البدين محمد الحبيب محمد الفريق محمد أبي بكر الصديق محمد اللهم صل على محمد إعلان محمد العنوان محمد الامتحان محمد أبطال محمد عثمان محمد اللهم صل على حسان محمد يا بحاد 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 محمد ومن الخلاد محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وآل محمد الصديق محمد الصديق محمد الأمي
मुसलमान भाइयों, अजीजों, दोस्तों,